مساء الورد كي دايرين بزاف كي دايرين لاباس مش بزاف يسعد لي مساكم طبعا جميعا وسلام للمغاربة طبعا ما تخيلوا فرحتي قد ايه كثير كبيرة وفرحة ما بتنوصف يمكن بوجودي بهالبلد الجميل من كل المقاييس حضوركم نورني الليلة وأنا كثير كثير مبسوطة بوجودي بهالمهرجان الرائع بين أهلي وأحبابي المغاربة الرائعين أهلا وسهلا فيكم شرفتوني الليلة بدي أقول شغلة أنا دايما بقول بكل مهرجان بوجه تحية للوطن العربي بس من المغرب من مهرجان موازين بالتحديد بدي وجه تحية لكل الوطن العربي ولكل العالم كونه هيدا المهرجان مهرجان عالمي بكل المقاييس يسعدني مساكم نبتدي يلا سوا